كرات السبانخ والجبنة، يعني فطاير سبانخ بس بطريقة مبتكرة ومن غير ما تنجح العجينة ومن غير ما حتى تحشيها، وهتطلع بتشهي القلب مثل القطن، بتجنن وبتشهي وأطيب من السبانخ التقليدي. والعجينة لحالها قصة وحكاية لأنه مش شرط تزبط معاكي 100%. حطينا الطحين وضفت عليهم اللبن وزيت الزيتون والخميرة والسكر، وأكيد ما ننسى الملح، وعجنتهم بالمية الدافية عجنة كتير كويسة. بس إذا بتلاحظوا إنه عجينتي بتلزق بإيدي كتير منيح وهذا اللي بدي إياه، بعد ما عجنتها كويس رح أضيف عليها السبانخ المغسول والمعقم، وأكيد عصرته كتير كويس. وضفنا جبنة بيضة مقطعة وكمان جبنة تشيدر مقطعة، وعندي هون البصل اللي كنت مدبلته على النار مع شوية زيت زيتون مع رشة ملح خفيفة، ورجعت عجنتهم بعض. لميت العجينة ومالها لساتها بتلزق بإيدي، فرجعت حطيت على إيدي شوية زيت زيتون ودهنتها بزيت زيتون وتركتها تخمر لمدة ساعة بالضبط، مثل القطن مثل الغامة، بتجنن. قطعتها كرات وادهنوا ايديكم زيت الزيتون لحتى تقدروا تشكلوها قد ما بتقدروا كرة. واكيد بحب احشيها بجبنه التشيدر عشان لما تدوب جواتها بتطلع بتشهي القلب، وكالعاده بستخدم جبنه التشيدر من لاكريما اللي متوفره بكل الاسواق الاردنيه. على الفرن على حراره 200، النار من تحت لحتى تاخذ هاللون الحلو، بعدين بحمرها من فوق وصحتين.